بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، انتصف الشهر الكريم، انتصف هذا الشهر الذي منحنا الله سبحانه وتعالى إياه وأعطانا إياه كرامة وفضلا ومنة منه سبحانه وتعالى. فإن أحسنت فيما مضى فزد في الإحسان وزد في الطاعة والقربة، فإن الخيل الجيدة إذا قاربت في مضمارها إلى النهاية أسرعت في السير، ولذا تسرع وتحث السير، فإن أمامك الليالي المباركات. وإن قصرت فعد إلى الله سبحانه وتعالى وتدارك ما بقي من الشهر، تب إلى الله واستغفر لما قصرت فيه وفرطت في أيامه ولياليه. عد إلى الله سبحانه وتعالى وأحسن فيما بقي. استثمر هذه الليالي المباركة في كثرة الاستغفار وكثرة الحوقلة. قل لا حول ولا قوة إلا بالله، فإن الله سبحانه وتعالى قادر على أن يحول بينك وبين المعاصي والذنوب، وأن يحول حالك من التفريط والضياع إلى الحرص والتقوى والهداية والصلاح. عد إلى الله سبحانه وتعالى فافتح كتابه واسمع كلامه واستمع إليه واقرأه وتدبره في هذه الليالي المباركة وفي هذه الأيام الفاضلة. عد إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة النصوح وبالدعاء بأن الله سبحانه وتعالى يقربك منه ويدنيك منه، لأن لله عتقاء من النار وذلك كل ليلة، فلعل الله أن يعتق رقبتك ويتقبل منك ويرزقك توبة نصوحا قبل الممات. عد إلى الله سبحانه وتعالى واطلب الله سبحانه وتعالى أن يفتح عليك في قراءة القرآن تتدبره وتفهم معانيه. عد إلى الله سبحانه وتعالى واطلبه أن يعفو عنك واعف عن الناس، لأن الله سبحانه وتعالى قال: والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فاعف عن الناس، عل الله سبحانه وتعالى أن يعفو عنك إذا طلبت في ليالي هذا الشهر الكريم: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. فاعف عن الناس، عل الله أن يعفو عنك وأن يتوب عليك وأن يغفر لك ذنبك. استثمر ما تبقى من هذا الشهر قبل أن تكون الحسرة والندامة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر وقال: آمين آمين آمين. فلما سئل صلى الله عليه وسلم عن ذلك أخبر بأن جبريل أتاه فقال: رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله. قل آمين. فقلت آمين. ولذا رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.